إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته ونهج نهجه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى والتعوذ به عز وجل من مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن، فإن الحي لا تؤمن عليه الفتنة، وإن السعيد لمن جنب الفتن ولمن ابتلي فصبر. وإنكم في زمان فتن عظيمة، وإنه لا يأتي زمان بعدكم إلا والذي بعده شر منه، وإن آخر الزمان في جملته زمن فتن عظام يرقق بعضها بعضا، وتجتمع فيها فتن الشهوات وفتن الشبهات. وفي التنزيل الكريم يقول الله جل وعلا: ألف لام ميم، أحسب الناس أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون، ولقد فتنا الذين من قبلهم فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين. وكم حديث صحيح ثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم يحذر فيه من الفتن ويبين كبيرات وخطيرات منها، وكان صلى الله عليه وسلم يتعوذ بالله تعالى منها ويحض أمته على التعوذ به منها، وينبه على أن أعظم ما يخسر المرء في الفتن دينه فيها، حيث يمسي بعض الناس مؤمنا ويصبح كافرا، ويصبح الآخر مؤمنا ويمسي كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا عياذا بالله من ذلك. عباد الله، من خسر دينه فقد خسر الدنيا والآخرة، ذلك هو الخسران المبين. ولذلك شرع لنا النبي صلى الله عليه وسلم أن نتعوذ بالله تعالى دبر كل صلاة، وخصوصا الفريضة، من 4 فتن: من عذاب جهنم، ومن عذاب القبر، ومن فتنة المحيا والممات، ومن شر فتنة المسيح الدجال. فتلكم معاشر المسلمين فتن 4 كبار مما يهلك ويعذب بها كثير من الناس دنيا وآخرة. ولذلك جعل التعوذ بالله تعالى منها من تمام الصلاة، وبين أنه من أسباب العصمة والنجاة من الضلال والهلاك والعذاب، مما يدل ذلك على خطورة وكثرة من يفتن ويهلك ويشقى بها، فاستعيذوا بالله تعالى منها. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم، ومن عذاب القبر، ومن فتنة المحيا والممات، ومن شر فتنة المسيح الدجال. أيها المسلمون، إن فتنة المسيح الدجال عصمني الله وإياكم منها، من الفتن العظيمة الكبيرة المهلكة التي حذر منها النبيون عليهم الصلاة والسلام أممهم، من نوح عليه السلام إلى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم جميعا. ولقد بالغ نبينا صلى الله عليه وسلم وأبدى وأعاد في التحذير من فتنة المسيح الدجال، حتى قال فيه قولا لم يقله نبي قبله لأمته. ففي الصحيحين وغيرهما من حديث أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من نبي إلا وقد أنذر أمته الأعور الكذاب. وفيهما أيضا عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أحدثكم حديثا عن الدجال ما حدث به نبي قومه، إنه أعور وإنه يجيء معه بمثال الجنة والنار. وفي صحيح مسلم رحمه الله عن عمران بن حسين رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما بين خلق آدم إلى قيام الساعة فتنة أو أمر أكبر، أو قال أعظم، من الدجال. وفيه أيضا عن أم شريك رضي الله عنها أنها سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لينفرن
ينزلن الناس من الدجال في الجبال. وفيه أيضا عن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من بلد إلا سيطأه الدجال إلا مكة والمدينة، وليس نقب من أنقابها إلا عليه الملائكة صافين تحرسهما. معشر المسلمين، فتنة الدجال فتنة فريدة في الدنيا في الخطر لعظمها وكبرها، ولما معه من الخوارق العجيبة، وما يظهر للناس من الشبهات والدجل والتمويهات والخدع المضلة، وما يقارن ذلك من أمور كونية قدرها الله عز وجل لحكمة. ولذلك أجمعت الأنبياء عليهم الصلاة والسلام على نذارة وتحذير أممها منه ومن فتنته، ونعتته بنعوته المشؤومة الظاهرة، ووصفته بأوصافه الصريحة الباهرة، حتى جلته كأنه رأي العين، من أجل أن لا يخفى على ذي عقل وبصيرة بالشرع. ولقد بالغ نبينا صلى الله عليه وسلم في ذكر أوصافه وشبهاته وخوارقه وخدعه وما يصاحب ذلك من أمور كونية، لأنه صلى الله عليه وسلم خاتم النبيين، ولأن أمته آخر الأمم، فالدجال خارج فيها حتما، وفتنته أعظم فتن الدنيا خطرا على الدين، يهلك بها كثير من المكلفين. أيها المؤمنون، لقد بلغ النبي صلى الله عليه وسلم وأبان لأمته أمر الدجال بيانا كافيا شافيا فيما ورد عنه صلى الله عليه وسلم من جملة الأحاديث الصحاح والحسان، وما دون ذلك من الأحاديث التي تلقاها أهل العلم بحديث النبي صلى الله عليه وسلم وسنته وهديه. ومن تفصيلات ما اشتملت عليه الأحاديث بشأن الدجال ما يلي: أولا، أنه آدمي يهودي فارسي يخرج من خراسان بإيران من يهودية أصبهان، ثم يدعي الإصلاح، ثم يدعي النبوة في أول أمره، ثم يدعي الربوبية، ومعه عجائب خوارق وخدع وسحر وكهانة. ومن جنوده خلق كثير من الشياطين يتمثلون بصور الإنس من الآباء والأمهات وغيرهم، ويتظاهرون بالنصح لمن يستمع لهم ومن يحاوره الدجال ليقر له بربوبيته، حتى يصدقه من يصدقه من الناس عياذا بالله من ذلك. وأخبر صلى الله عليه وسلم أن أول من يتبعه من الشياطين، ثم 70,000 من يهود أصبهان، ثم يتبعه أناس من العجم من الفرس والترك، ثم يتبعه أناس من العرب، وخاصة من الأعراب أهل البادية والشباب والنساء، حتى أن قيم البيت ليوثق نساءه بالحبال خشية أن تخرج إلى الدجال فتتبعه. ثانيا، يولد في مستقبل الزمان في آخر الزمان يولد الدجال في مستقبل الزمان في آخر الزمان قبيل حدوث خسف في جزيرة العرب في طريق مكة بعد الميقات من جهة مكة، ويكون خروجه على الناس بعد ملحمة عظيمة تجري بين أهل الإسلام والروم، ينتصر فيها أهل الإسلام ويفتحون القسطنطينية فتحا جديدا. وتحديدا يكون خروجه في آخر مدة المهدي من آل بيت النبي صلى الله عليه وسلم من نسل علي بن أبي طالب رضي الله عنهما، وقبيل نزول المسيح عيسى بن مريم عليه السلام، الذي من مهماته إذا نزل عليه السلام قتل الدجال. معشر المؤمنين، خلقة الدجال قد اجتمع فيها قبح الصورة ونقص الخلقة، فرأسه كريه مضطرب أي كثير الحركة، وشعره كأغصان الشجرة أو ما يسمى بالكدش في عرف بعض الناس اليوم، ووجهه في غاية التشويه، فهو أعور العينين، فاليمنى ممسوحة مع حاجبها وليس فيها بصر، والأخرى ناتئة بارزة بصرها ضعيف لأنها مغطاة بلحمة من جهة الأنف بجلدة حمراء، وأنفه عريض وجسمه ضخم وقصير، وفيه انحناء، وفي رجليه فحج أي تباعد
بينهما مكتوب بين عينيه كافر. ما ترك نبيكم صلى الله عليه وسلم من الأوصاف التي تبين أمر الدجال شيئا إلا بينه، وخصوصا أنه أخبر صلوات ربي وسلامه عليه أنه مكتوب بين عينيه كافر، كافر يقرأها المسلم كاتبا كان أو غير كاتب. ومع ذلك يزعم هذا الخبيث الناقص الخلقة المشوه الخلق القبيح الصورة أنه رب الناس، تعالى الله وتقدس عن ذلك علوا كبيرا، ويموه عليهم بدجله وسحره وشياطينه وخوارقه وما معه من أمثلة الأشياء أمة الإسلام. ولقد أرشد النبي صلى الله عليه وسلم الأمة إلى ما يعصمها من فتنة الدجال، فأول ذلك العلم بصفته وعظم فتنته، وثاني ذلك الدعاء الخالص لله تعالى بطلب الإعاذة من فتنته والتعرض لبليته، والثالث من العواصم المبادرة بصالح الأعمال قبل خروجه والبلية به، ورابع العواصم من ذلك أن من أدرك زمان خروجه عليه ألا يستشرف لفتنته فلا يأته إذا سمع به، وإن حضر مكانا هو فيه فلينأ عنه وليهرب، ومن ابتلي بمواجهته فليقرأ العلامة المكتوبة بين عينيه أنه كافر، وليتأمل نقص خلقته وقبح صورته، وليثبت عند فتنته، وليستغث بالله تعالى طالبا منه التثبيت على الحق حتى لا يغتر بشبهته وليكذبه وليصرح بالكفر به. معاشر المسلمين، تلكم نبذة مختصرة عن أمر الدجال لأنه خطير ولأنه مما ينتظر، وأخبر صلى الله عليه وسلم أنه شر غائب ينتظر. أعاذني الله عز وجل وإياكم من فتنته، وعصمنا من ضلالته، وثبتنا سبحانه على دينه، وجعلنا من أتباع نبيه صلى الله عليه وسلم ومن هداة خلقه. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولوالدينا وأزواجنا وذرياتنا وولاة أمرنا والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، اتقوا الله تعالى حق التقوى، واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى، واحذروا أسباب سخط الجبار، فإن أجسامكم على النار لا تقوى. عباد الله، الدجال لغة مأخوذ من الدجل، صيغة مبالغة من الدجل الذي هو الخلط والتمويه والكذب للصد عن الحق والإغراء بالباطل والضلال بالتلبيس والشبهات والحيل. والدجال شرعا هو رجل بني آدم كذاب، هو أكبر الكذابين الدجالين وآخرهم خروجا وأعظمهم فتنة، فهو شر غائب ينتظر، وخروجه يكون في آخر الزمان، فهو أول أو من أول أشراط الساعة الكبار العشر التي قال الله تعالى فيها: هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك، يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. الآية. والمسيح الدجال هو مسيح الضلالة وأعظم داعي الكفر والشر والفساد، ولعظم خطره وفتنته بالغ النبي صلى الله عليه وسلم بالتحذير منه بذكر أوصافه وأحواله وخوارقه، وتعوذ هو صلى الله عليه وسلم من فتنته وشره، وشرع لأمته الاستعاذة بالله تعالى منه في آخر كل صلاة قبل التسليم منها، فإن آخر الصلاة قبل التسليم من مواضع الأحوال التي يسمع فيها الدعاء ويستجاب. فالواجب على كل مسلم ومسلمة أن يهمهم أمر الدجال وعظم فتنته، وأن يحذروا ويحذروا أهلهم وذويهم من فتنته، ويؤكدوا عليهم أن يستعيذوا بالله منه، أسوة بالنبي صلى الله عليه وسلم قال: إني قد حدثتكم عن الدجال حتى خشيت ألا تعقلوا. ولذلك قرر أئمة أهل السنة والجماعة رحمهم الله تعالى وإيانا الإيمان بكل ما أخبر به النبي صلى الله
عليه وسلم من الغيوب، ومن ذلك أمر الدجال وفتنته، وأثبتوا ذلك في عقيدتهم. وقال أعيان منهم ينبغي أن تبث أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم عن الدجال بين الأولاد والنساء والرجال. وقال آخر ينبغي أن يدفع حديث الدجال إلى المؤدب حتى يعلمه الصبيان في الكتاب. وذكر أن طاووسا رحمه الله وهو من أعيان التابعين رحمهم الله تعالى رأى ولده يصلي وكأنه قد اختصر الدعاء في التشهد الأخير من صلاته، فسأله: هل تعوذت بالله من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال؟ قال: لا. قال: فأعد صلاتك. معشر المسلمين، روى مسلم في صحيحه بسنده إلى أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى يبعث دجالون كذابون قريبا من 30 كلهم يزعم أنه رسول الله. وفي حديث آخر قال عليه الصلاة والسلام: يخرج 30 كذابا آخرهم الأعور الدجال ممسوح العين اليسرى، وإنه متى يخرج يزعم أنه الله، فمن آمن به وصدقه لم ينفعه صالح عمله سلف، ومن كفر به وكذبه لم يعاقب على شيء من عمل سلف. أيها المؤمنون، ولقد تدرج في بيان أمر الدجال للنبي صلى الله عليه وسلم بذكر عيوب خلقته حين نشأته وبعد كبره، ثم ببيان وكبر شأنه وغلظ فتنته وما معه من الخوارق والشبهات والأتباع، ثم ما يصادف ذلك من أمور كونية مقدرة. فكان صلى الله عليه وسلم يتحرى تطبيق ما أوحي إليه بشأنه من هذه الأمور على بعض الناس في زمانه. فكانت مراحل حديث النبي صلى الله عليه وسلم عن الدجال: فكان في أول الأمر يظنه رجل شابا يهوديا يقال له ابن صائد، فكان صلى الله عليه وسلم يمتحنه ويأتيه على حين غفلة ويسأل أمه عنه، لأنه كان شاب معتوه وفيه كهانة إلى غير ذلك من أمره. ثم كان صلى الله عليه وسلم ينظر في أحوال الدجال بعد كبره، فكان يشبهه برجل من أهل الجاهلية يسمى بعبد العزى بن قطن. ثم بين صلى الله عليه وسلم أنه ليس ذاك ولا هذا. ثم كان صلى الله عليه وسلم بلغه حديث تميم الداري رضي الله عنه في حديث الجساسة المشهور: وإذا فيه جملة من أوصاف الدجال ومن هيئاته ومن أخباره التي حدث بها عن نفسه، فكان صلى الله عليه وسلم يظنه وحدث بذلك. ثم بين للنبي صلى الله عليه وسلم أمر الدجال، وأنه يولد لوالديه بعد انتظار، وأنه أشأم مولود، وأنه فيه كذا وكذا وكذا، ومن أفعاله كذا وكذا إلى غير ذلك من الأمور الغيبية. ولقد عني صلى الله عليه وسلم بالتحذير من الدجال بذكر خدعه وما معه من الأمور العجيبة. فكان صلى الله عليه وسلم يخبر أنه يخرج من خلة بين الشام والعراق فيعيث يمينا ويعيث شمالا. وقال صلى الله عليه وسلم: يا عباد الله فاثبتوا، فإني سأصفه لكم صفة لم يصفها نبي قبلي. إنه يبدأ فيقول: أنا نبي ولا نبي بعدي، ثم يثني فيقول: أنا ربكم ولا ترون ربكم حتى تموتوا. وإنه أعور، وإن ربكم تعالى ليس بأعور، وإنه مكتوب بين عينيه كاف يقرأه كل مؤمن كاتب وغير كاتب. وأن من فتنته أن معه جنة ونارا، يعني مثال الجنة والنار، فناره جنة وجنته نار. فمن ابتلي بناره فليستغث بالله تعالى وليقرأ فواتيح الكهف فتكون عليه بردا وسلاما كما كانت على إبراهيم. وإن من فتنته أن يقول لأعرابي: أرأيت إن بعثت لك أباك وأمك أتشهد أني ربك؟ فيقول: نعم. فيتمثل له شيطانان في صورة أبيه وأمه فيقولان: يا بني اتبعه فإنه ربك. وإن من فتنته أن يسلط على نفس واحدة فيقتلها، يعني في نظر الناس، وينشرها بالمنشار حتى يلقى شقتين، ثم يقول: انظروا إلى عبدي هذا فإني أبعثه الآن، ثم يزعم أن له ربا غيري، فيبعثه الله ويقول له الخبيث: من ربك؟ فيقول: ربي الله.
وأنت عدو الله، أنت الدجال، والله ما كنت بعد أشد بصيرة بك مني اليوم. قال أبو سعيد رضي الله عنه راوي الحديث: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ذلك الرجل أرفع أمتي درجة في الجنة، وإن من فتنته أن يأمر السماء أن تمطر فتمطر، ويأمر الأرض أن تنبت فتنبت، وإن من فتنته أن يمر بالحي فيكذبونه فلا تبقى لهم سائمة إلا هلكت، وإن من فتنته أن يمر بالحي فيصدقونه فيأمر السماء أن تمطر فتمطر، ويأمر الأرض أن تنبت فتنبت، حتى تروح مواشيهم من يومهم ذلك أسمن ما كانت وأعظمه، وأمده خواصر وأدره ضروعا، وإنه لا يبقى شيء من الأرض إلا وطأه وظهر عليه إلا مكة والمدينة، لا يأتيها من نقب من نقابها إلا لقيته الملائكة بالسيوف صلته، حتى ينزل عند الضريب الأحمر عند السبخة فترجف المدينة بأهلها 3 رجفات، حتى لا يبقى فيها منافق ولا منافقة إلا خرج إليه فينتفي الخبث منها كما ينفي الكير خبث الحديد والذهب والفضة. وأخبر صلى الله عليه وسلم أن أمره ينتهي إلى الشام جوار بيت المقدس، وأنه ينزل عيسى بن مريم عليه السلام في تلك الأيام ثم يلقاه فيقتله، يطعنه بحربته فيهلكه، ثم يسلط المسلمون مع عيسى بن مريم عليهم السلام على اليهود حتى يقتلونهم قتلا ذريعا، ولا يستطيع يهودي أن يتخفى في شيء من شجر ولا حجر ولا غير ذلك إلا نادى أنطقه الله يقول: يا مؤمن يا عبد الله تعال تحتي هذا يهودي فاقتله. ذلكم عباد الله شيء من أمر الدجال وأمره عظيم، أعاذني الله وإياكم من فتنته وعصمنا من ضلالته، وجعلنا سبحانه وتعالى على سنة نبيه صلى الله عليه وسلم وهديه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.